السلام عليكم ورحمة الله المتابعين الكرام ديالنا، كي دايرين بخير؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ نتمنى تكونوا بخير وكلشي مزيان. هذا الفيديو إن شاء الله تعالى مخصص لجميع المهتمين بتلقي اللغة الفرنسية، يعني من المستوى المبتدئ إلى المستوى المتقدم. بزاف ديال الناس كيسولوني، تلاميذ وآباء ديال التلاميذ وحتى أساتذة معنا وحتى مهتمين بتلقي اللغة الفرنسية، كيسولوني كيفاش نقدر نقرا اللغة الفرنسية في الدار بدون معلم. أي نعم، هو السؤال من الفوق كيبان لك سطحي بزاف، ولكن إلا فكرتي مزيان راه عنده جواب ديالو. أي حاجة عندها جواب ديالها. الحل هو أنك تيليشارجي دي زابليكاسيون في التليفون، ولكن هاد لي زابليكاسيون راهم ماشي كاملين مفيدين وماشي كاملين بروفيسيونيل. كاين دي زابليكاسيون اللي يشبعوا اخطاء، وكاين دي زابليكاسيون اللي كيطالبوا بدي فخي، يعني انك تخلص شي حاجه باش تستافد معاهم. اليوم ان شاء الله تعالى جبنا واحد العدد ديال لي زابليكاسيون اللي هما مجانيين. تعرف الناس اللي باغا تقرا لو فرونسي اغلبيه باغا يقرا لو فرونسي باش يخدم به، حيت ما فحالوش لي زابليكاسيون اللي هما مجانيين واللي غادي يفيدوك على طول التعلم ديالك. هاد لي زابليكاسيون تقدر تلقاهم في بلاي ستور، هما بعدا من افضل لي زابليكاسيون اللي لقيت لحد الان، وغادي نعرضهم لكم بالترتيب على حسب التنقيط ديالهم في بلاي ستور. قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا ابوني لاشين ديالي. كاين عندنا واحد لو جروب لو فرونسي بالدارجه، ما تنساوش تنضموا ليه حيت كنلوحوا فيه بزاف ديال الدروس، بزاف ديال لي زيلستراسيون باش تقدر تقرا فيه زياده على هاد لي فيديو ديالنا. يلا نبداو على بركه الله. اول ابليكاسيون معنا هي لو فرونسي. هاد ابليكاسيون زوينه بزاف وسهله، والفائده ديالها انها كتخدم حتى بدون انترنت، يعني كتخدم اوفلاين. فاش كتستعمل هاد لابليكاسيون؟ هاد لابليكاسيون كتستعمل كديكسيونير، يعني تقدر تلقى فيها الترجمه ديال الكلمات اللي بغيتي، ماشي الترجمه ولكن التفسير ديال الكلمات اللي بغيتي باللغه الفرنسيه، يعني فرونسي. هاد الطريقه كنصحكم انكم تتبعوها. الا بغيتي تقرا الفرونسي خاصك تقلب على الترجمه ديال الكلمات او المعاني ديالها بالفرنسيه باش يتحسن المستوى ديالك. احنا في هذا لو جروب ديالنا وهاد لا كوميونيتي ديالنا اعتمدنا الدارجه باش نشرحوا للناس، ولكن من مستقبلا ملي غادي نطلع النيفو مع لا كوميونيتي ديالي ما غاديش نبقى نهضر معكم بالدارجه، اكونوا هاني ان شاء الله. نبداو بشي كلمه، عطيوني شي كلمه مثلا ماتيريال. فوالا ماتيريال. ماتيريال هنا كتعطينا، شوف كتعطينا لا ناتور ديالها، يعني سواء تقدر تخدمها كادجيكتيف او لا تخدمها ك نون. لاحظوا معايا لادجيكتيف. هنا عندك ماتيريال ماسكولين، بلوريال كنزيدو على اس، فيمينين كنزيدو على ال او، بلوريال كنزيدو على ال او اس. هنايا ملي كتكون نون ملي كنستعملوها كاسم عندها جوج متغيرات فقط، يعني سوا ماتيريال افيك اس. الجميل في هاد لابليكاسيون انها كتعطيك دي سينونيم، كتعطيك لي سينونيم هما المرادفات، وكاين في بعض الكلمات كتعطيك حتى لي زونطونيم، وكتعطيك حتى لا تراديكسيون ديالها بشي لغات. والحاجه الاخرى اللي زوينه في هاد لابليكاسيون هي انك الا ما قدرتيش تبقى تقرا في هاد الشيء باللغه الفرنسيه تقدر تصنت ليه. سمعوا معايا. Matériel. Étymologie. Du latin materiali, qui est formé de matière. Adjectif. Matériel. Matériel. Il faut penser aux archives. فوالا الا لاحظتوا هاد لابليكاسيون كتعطينا بزاف ديال الخاصيات ونقدروا نسميو هاد الشيء الا ما كانش فينا نقراو. لابليكاسيون الثانيه اللي معنا هي ميمرايز. هي هاد لابليكاسيون كتقري بزاف ديال اللغات منها اللغه الفرنسيه. هنا كتبدا معاك بواحد المراحل، يعني ماشي ابليكاسيون عبطيه ولكن كتبدا معاك بمراحل. ها انتم الا لاحظتوا منصه الانطلاق، فوالا كيفاش نقولوا سالو باغ اكزومبل، الونزي شنو كتعني بالعربيه. الا لاحظتوا هاد لي تراديكسيون هما اللي كنشوفهم في الفيسبوك، غير هما دوك لي تراديكسيون اللي كيكونوا في الفيسبوك اللي كينشروهم الناس اغلبيتهم كيكونوا شبعانين اخطاء، مي هادو مصححين، هادو بروفيسيونيل. شوف المراحل ديال التعلم في هذه، ما شاء الله هادشي زوين بزاف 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 وسهل التعلم. هنا الا لاحظتوا ما كيعطينيش، ما عطانيش الولوج لهاد المرحله حيتاش باقي ما كملتش المرحله الاولى، شفتوها هي باقا مسدوده. انا حيتاش باقي هاد لابليكاسيون تيليشارجيتها جديده باش نوريكم كيفاش كنخدموا بها. كتعطيكم بزاف ديال المراحل، شفتوا حتى تكمل هاد المرحله الاولى. عاد باش هنا تقدر تيليشارجي الدرس، الا بغيتي تيليشارجي الدرس تيليشارجي من هاد لا بوطون. هاد لابليكاسيون تقدر تقرا فيها اللغه الفرنسيه انطلاقا من اللغه العربيه مثلا، هي اللغه كلغه ديال الاساس. تقدر تقرا بها حتى اللونجلي، اي لغه بغيتي. هاد لابليكاسيون حتى هي زوينه بزاف وكنصحكم بها. Merci.
فوالا شفتوا كيفاش كتنطق ميرسي. Merci. نجرب واحده اخرى. Bonjour. هاد لابليكاسيون زوينه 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 بزاف بزاف، غادي تفيدكم. نمروا دابا لابليكاسيون الثالثه ديو لينغو. هاد لابليكاسيون زوينه بزاف، حتى هي كتعلمك لغه انطلاقا من لغه اخرى، بحال دابا حنايا باغيين نتعلموا الفرنسيه انطلاقا من اللغه العربيه مثلا. عندك جوج خيارات، سواء تعلم الفرنسيه لاول مره يعني كتبدا من الصفر، سواء تعلم الفرنسيه بالفعل يعني كتكتشف المستوى ديالك ومنين غادي تقدر تكمل. حنا نبداو اسيدي من الصفر. كتقرينا بالصور. اي مما يلي المراه، واش لا في لا غوب لو غارسون ولا لا فام؟ هي La لا femme. فام. فوالا. اي مما يلي الفتى، الفتى هو لو غارسون. Le garçon. Un garçon. ترجم هذه الكلمه، طلبوا منا نترجموها. نسمعوا بعد الكلمه. Un garçon. فوالا. فينا هي اي مما يلي البنت. La fille. Le garçon, la fille. لو غارسون لا في. ترجم هذه الكلمه. شفتوا فيه بزاف ديال لي زيفي اللي يعاونوك باش تقرا. La fille. La femme. دابا كنقراو بلي سونور، دابا غنقراو لي ديتيرمينون مع هذوك الكلمات. نعاودو نسمعو. La fille. La femme. طلبوا منا. La fille. فوالا. La femme. اسكو سي كوريكت؟ وي سي كوريكت. Je suis une femme. جو سوي فام. شنو هي بالعربيه؟ انا وين انا ولد. شنو هي انا ولد؟ جو سوي ان غارسون، جو سوي ان هوم، جو سوي ان شا. لا ماشي جو سوي ان شا، جو سوي ان غارسون. اختر الكلمه الناقصه. جو سوي اون. فوالا سي كوريكت. ترجم هذه الجمله. الصبي الصبيه. لو Garçon. لا La fille. شفتوا كاين فيها لونكوراجمون بزاف. انا بنت. جو سوي Je suis اون. une fille. شفتوا نقدروا نكملوا فيها، نديروا حساب ونكملوا فيها الدراسه ديالنا. المهم نتمنى تكون هاد لابليكاسيون عجبتكم. لابليكاسيون الرابعه اللي معنا هي برافو لولو. هاد لابليكاسيون حتى هي زوينه بزاف. هذه جات في المرتبه الرابعه، يعني الا عكسنا غادي تكون هي المرتبه الثانيه. هنا تقدر تعلم فيها بزاف ديال الحوايج. مثلا لابليكاسيون بالونجلي وكاين نقدروا نبدلوها للعربيه. Dimanche, فوالا شنو وصل عندي هو ديمون. lundi, mardi, mercredi, jeudi. Pomme, banane, mûre, الا شفتوا هاد لابليكاسيون كنضغطوا على لي مو كتعطينا لا ديفينيسيون ديالهم وكتقراهم لينا بالفرنسي. هاد لابليكاسيون انا درتها بالونجلي الفرنسيه، تقدر نتوما ديروها بالعربيه الفرنسيه وكتقرا لك الكلمات كيما بغيتي. وشوف هنا بزاف راه فيها بزاف ديال الحوايج. هوبيز، اوكيبيشنز، فروس، تايم، انيمالز، اتسيتيرا. فيها بزاف ديال لي شوا لي زوينين داكشي بالصور وكتسمع كيفاش تنطق. لابليكاسيون الاولى اللي معنا دابا هي ابروندر لو فرونسي افيك TV5 موند. هاد لابليكاسيون جايه من لو سيت ديالهم ابروندر لو فرونسي ديال TV5 موند. حتى هي غادي تكون مخيره ورائعه بزاف كما شفنا السيت في الفيديو اللي سبق. غادي تكون حتى لابليكاسيون بضمانه ديالها غادي تكون واعره بزاف. شوفوا مثلا حنايا لي ديرنيير بوبليكاسيون مونجي لوكال ان كاستيت شينوا، يعني كتقريك هذاك الشيء الفوكابولير ديال مونجي، فوكابولير ديال اشوتي لي ليغوم لي فروي اتسيتيرا. شوفوا نبداو ب écoutez. Salut à tous, c'est Justine depuis le toit de mon immeuble à Hong Kong. Donc c'est je suis. La première chose que j'ai faite en arrivant à Hong Kong, après avoir posé mes valises il y a 2 mois, c'était évidemment de faire mes courses. Donc je suis allée au supermarché comme en France et là en fait j'ai réalisé que beaucoup de produits étaient importés d'autres pays. Par exemple j'ai voulu acheter du lait, il venait des États-Unis ou alors d'Australie. J'ai trouvé de la viande du Brésil. دونك الا لاحظتوا هنا في هاد لابليكاسيون كتعطيك بزاف ديال لي فيديو فيهم شي واحد اللي كيكون هادر معاه الصور ديالو، يعني شخص حي، وكتعطيك اسئله من ديك لا فيديو وانت كتفرج وانت كتصنت كتجاوب على دوك الاسئله. بحال مثلا سي جيسون الي ا هونغ كونغ
il va au supermarché كتكمل القرايه ديالك، كتكمل الفراجه وانت كتجاوب على الاسئله. يعني غادي وكتعلم بشويه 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 حتى كتلاحظ ان النيفو ديالك تطور في اللغه الفرنسيه. هاد لابليكاسيون حتى هي مجانيه. نتمنى نكون فدتكم بهاد لي زابليكاسيون جداد. الناس اللي كانت عندهم معرفه بهاد لي زابليكاسيون ولا كيعرفوا دي زوتر ابليكاسيون لتعلم اللغه الفرنسيه يكتبوهم لنا في لي كومونتير. ما تنساوش ديروا ابوني لاشين ديالي باش ديما يبقى يوصلكم جديد. شجعونا باش ديما نوصلوا لكم المعلومه كما هي، واللي عنده شي تساؤل يطرحوا علينا في لي كومونتير. مرحبا بكم كاملين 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 كاملين. جو vous souhaite bon courage et au revoir.